السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكون اموركم ان شاء الله كلها على خير وبخير يا ربي. ونبداو الفيديو ديالنا كالعادة بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هذا الفيديو هذا التتمة ديال الفيديو السابق، هذا التتمة ديالهم باش نشارك لكم الفيديو لانه غيجي طويل وممل، غتجي فيه تقريبا شي نص ساعة ولا اكثر، ما بغيتش نطول لكم الفيديو اكثر. وكنعتذر لكم لان ما نقدرش نهضر بزاف هذا الفيديو هذا، لان الشكوى اللي راه كنت لكم في الفيديو الاخر جاوني الحلاقة، ما نقدرش نهضر بزاف. المهم هاد البلاصة هذه هي اللي كيقولوا لها القصبة. الصراحة شنقول لكم، واحد البلاصة اللي هي زوينة بزاف زوينة. هذه الدخلة ديالها كما كتشوفوا، هي هذه الدخلة ديالها، يعني جاي فيها هكايا اوطيلات كيطلعوا على البحر، يعني داكشي صراحة زوين. يعني اللي بغى يجي، اللي جا هنا لبوزنيقه وكيقلب على شي بلاصة يعني اللي يسكن فيها ويرتاح فيها ويدوز فيها العطلة ولا، كنصحكم بهاد البلاصة هذه. صراحة كاين لا اشهار لا والو، انا عجبتني هاد البلاصة لان اول مرة انا كنجي ليها. صراحة شنقول لكم، واحد المنظر فيها غزال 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 بزاف صراحة. يعني راه التليفون راه ما كيبينش الحقيقة ديال الواقع، ماشي بحال اللي كتشوف المنظر هكا مباشرة. واحد المنظر اللي شنقول لكم زوين بزاف كما قلت لكم، كيريح النفس. كاينين قهاوي هكا يعني ديال الماكلة اولا قهاوي هكا، وكاينين كما قلت لكم اوطيلات اللي هي اوطيلات زوينة بزاف كيطلوا على البحر وزوينين بزاف. ونخليكم مع الفيديو ان شاء الله، ونتمنى انه يعجبكم ان شاء الله يا رب العالمين. وهانتم مع الفيديو. الموجه. هي ضربت مجهده تفزقنا. حيد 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 حيد. هاي دابا وحده كتجيب وحده. ها؟ وحده اجي اجي. كيسمع. وهنايا دزنا من هاد البلاصة هادي فيها غير الفيلات هكايا، يعني face كيطلع على الجهة ديال الطريق و face الاخر كيطلع على الجهة ديال البحر. هذا ما عرفناش واش يعني ديال ماليهم ولا كيكريوهم ولا، وين غالبا غيكونوا يعني ما كيتكراوش، يكونوا ديال ماليهم هكا كيجيو يدوزو فيهم العطلة. صراحة جايين في واحد الموقع اللي هو رائع وزوين، يعني غير كدوزي من تما كتنزل عليك واحد الراحة صراحة، الهدوء وال calme، البلاصة اللي هي زوينة. وهنايا ختمت لكم الفيديو بهذا المنظر هذا الرائع صراحة اللي جاي زوين هكايا، يعني ديال البحر جاي زوين. وكنتمنى انكم تقبلوا ليا على هذا الفيديو لان ما قديتش نهضر فيه بزاف صراحة. ونتمنى ان شاء الله الفيديو انه ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. مازال جايين فيديوهات اللي هما زوين من هنايا في مدينة بوزنيقه، والى فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.